كيف نستقبل رمضان؟ أول، نصلي على رسول الله، أول وأعظم ما نستقبل به شهر رمضان ماذا؟ التوبة النصوح. شو معنات التوبة النصوح؟ توبة صادقة لا رجوع فيها إلى الذنوب والمعاصي حتى ينشط الجسد للطاعة. إيش علاقة التوبة بالنشاط؟ يا إخواني، الذنوب على القلب كالسموم على الجسد. السموم تضعف الجسد وربما تؤدي إلى الموت، وكذلك الذنوب. الذنوب على القلب سموم تضعف القلب، تمرضه، بل حتى تصل به إلى درجة الموت. لذلك كثير من الناس اليوم يستثقلون قراءة القرآن، ما يستطيع، في ثقل. يستثقلون القيام والتراويح، يستثقلون طاعة الله في كسل. ليش؟ هذا هو القلب بده توبة، بده صقل، بده تنظيف حتى تنشط هذه الروح. الروح غذاؤها ذكر الله. الجسد هذا طعام وشراب، تمام؟ أما الروح حتى تسمو وحتى تعلو وحتى تجد فيها خفة لا بد من التوبة. الإكثار من الاستغفار. الاستغفار يا أخوان له سر عظيم عند الله، يفتح لك أبواب البركات والخيرات والرزق والعلم، كل خير. الإكثار من الآن من الاستغفار، من صدق التوبة. إذا جوالك في شيء لا يرضي الله عز وجل، من الآن، هذا من صدق التوبة، نقول يا رب خلاص التوبة، أعاهدك. مو بس لحتى يجي رمضان، ممكن تموت قبل ما يجي رمضان. وهل يعبد الله إلا فقط في رمضان؟ رب رمضان هو رب شوال ورب شعبان ورب سائر الشهور والأيام. من الآن هذا الصادق في توبته، انظر إلى الحرام، يا رب خلاص أعني يا رب. أي شيء في حق من حقوق العباد برقبتك، ميراث، ظلم، سرقة، كذا كذا كذا، نرد الحق. ما يكفي فقط التوبة هنا، تمام؟ لا بد من رد الحق إلى أهله، تمام؟ ونتوب إلى الله عز وجل.